السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ يا رب تكونوا دايما بخير. النهاردة هنعمل معكم مشروب للكحة، مشروب ورق الجوافة. وطبعا عندنا ورق الجوافة الاخضر، لو ما فيش طبعا هنجيب الناشف من عند العطار. والافضل يكون الاخضر. ويا بخت بقى اللي عنده شجرة جوافة ويجيب من الاخضر ده، بتبقى يعني مفيد اكتر. وطبعا احنا عارفين ورق الجوافة يحتوي على مستويات عالية من فيتامينات سي والحديد. ومغلي ورق الجوافة مفيد جدا لتهدئة الكحة الناشفة طبعا، وللبرد، وبيساعد على التخلص من المخاط، وكمان بيطهر الجهاز التنفسي والحلق والرئتين. يعني مشروب جامد جدا. ونعمل كمان مشروب النعناع برضو، ده بيريح الصدر برضو من الكحة الناشفة. الاتنين مفيدين جدا. حطينا المية غلت او هنسيبها تغلي، وطبعا هنعمل بطريقتين. لو انت حابة بقى تعملي زي كده وتحطي في البراد، طبعا هنقطع ورق الجوافة كده ونحطه عشان ياخد غلوة واحدة بس وينزل. واحنا ممكن نحطه في المج او في الكوباية ونحط عليه المية السخنة عادي، يعني برضو الاتنين نتيجة واحدة. اللي يريحك هتعمليه. غلوة واحدة بس، المية كانت بتغلي وانا حطيت ورق الجوافة وطفيت عليه على ما قلبت غلوة واحدة بس. يلا بقى بينا نصفيه. طبعا احنا معانا الكوباية او المج وحطينا فيها شريحتين ليمون. لازم الليمون ده في اي مشروب في الشتاء يبقى موجود. هنحط معلقة عسل واحدة نحلي بيها كده. وهنحط طبعا بقى المية السخنة او مغلي ورق الجوافة على العسل والليمون في المج، وهندوبهم طبعا ونقلبهم. طبعا احنا ما ننساش كمان في حاجة، في شاي ورق الجوافة والزعتر. ده حلو جدا برضو، بيعزز جهاز المناعة وبيقلل طبعا من المخاط برضو. بيجي جاهز بتعمليه على طول. بس دي وصفات في البيت وجميلة وسريعة وحلوة جدا جدا. يعني كل ساعتين لازم نشرب حاجة سخنة في الجو الساقع ده او في جو الفيروسات ده. الحاجات السخنة دي حلوة جدا جدا. كده طبعا احنا خلصنا المشروب ده وهنحطه بقى نشربه على طول. وهنبدأ طبعا نعمل بقى المشروب التاني. كده خلصناه. نعمل المشروب التاني، نحطه طبعا نحطه في الكوباية او نعمل زي ما عملت في ورق الجوافة، هنحطه في البراد ونديله قلبة واحدة ونطفي عليه سريعا برضو ونحطه. يا اما نحطه كده كده قدامك اختيار، نحطه في المج ونصفي عليه طبعا كده. قبل ما طبعا ما اعمل ورق النعناع، هوريكم حاجة ازاي لما بيبقى المشروب غامق ونحط عليه شريحة ليمونة ازاي بيتغير لونه. بيبقى من الغامق اصفر بقى، او حتى لو كان شاي بيفتح جدا. لان شريحة الليمونة بتتفاعل مع المشروب بيقلب اللون الابيض ده على طول. ده ورق الجوافة وهو مغلي قبل ما احط عليه الليمون، ولما صفيته حطيت عليه الليمون بقى كده ابيض. يعني متقلقوش، هو ده طبيعي. هنعمل بقى النعناع معاكم. مشروب النعناع هنحطي سكر، معلقة سكر، او يبقى الافضل عسل نحل طبيعي. لو انت مش هتقدري تشربيه من غير تحلية، فالافضل تعملي كده. طبعا احنا عارفين عندنا كم مشروب، وهقول لكم على كم مشروب لتهدئة الكحة. طبعا ورق الجوافة والنعناع وشاي الجنزبيل او الزنجبيل. قلنا عرق السوس برضو بينفع طبعا جدا للجهاز التنفسي طبعا. وقلنا حتى لو ما فيش اي مشروب عندك وعندك عسل، يبقى مية وعسل طبيعي، ده جميل جدا. يعني العسل فيه مضاد حيوي للالتهابات وبيساعد على تخفيف الكحة ويساوي السخن عامة. وكده المشروب عملناه معاكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.